سبعة وتسعون. سبعة وتسعون. Conjunctions four. أدوات الوصل أربعة. أدوات الوصل أربعة. He fell asleep although the TV was on. لقد نام مع أن التلفزيون كان مفتوحا. لقد نام مع أن التلفزيون كان مفتوحا. He stayed a while, although it was late. لقد ظل باقيا مع أن الوقت كان متأخرا. لقد ظل باقيا مع أن الوقت كان متأخرا. He didn't come, although we had made an appointment. إنه لم يأتي مع أننا كنا متواعدين. انه لم ياتي مع اننا كنا متواعدين. The TV was on. Nevertheless, he fell asleep. لقد كان التلفزيون مفتوحا ومع ذلك نام. لقد كان التلفزيون مفتوحا ومع ذلك نام. It was already late. Nevertheless, He stayed a while. لقد كان الوقت متأخرا ومع ذلك ظل باقيا. لقد كان الوقت متأخرا ومع ذلك ظل باقيا. We had made an appointment. Nevertheless, he didn't come. لقد تواعدنا ومع ذلك لم ياتي. لقد تواعدنا ومع ذلك لم يأتي. Although he has no license, he drives the car. مع أنه ليس لديه رخصة قيادة، إلا أنه يقود السيارة. مع أنه ليس لديه رخصة قيادة، إلا أنه يقود السيارة. Although the road is slippery, He drives so fast. مع أن الشارع زلق إلا أنه يقود بسرعة. مع أن الشارع زلق إلا أنه يقود بسرعة. Although he is drunk, he rides his bicycle. مع أنه سكران إلا أنه يركب دراجة. مع أنه سكران إلى أنه يركب دراجة Despite having no license, he drives the car. ليس لديه رخصة قيادة ومع ذلك يقود سيارة. ليس لديه رخصة قيادة ومع ذلك يقود سيارة. Despite the road being slippery, he drives fast. الشارع زلق ومع ذلك يقود بسرعه كبيره الشارع زلق ومع ذلك يقود بسرعه كبيره Despite being drunk he rides the bike انه سكران ومع ذلك يركب الدراجه انه سكران ومع ذلك يركب الدراجه Although she went to college, she can't find a job. انها لم تجد وظيفه مع انها قد درست. انها لم تجد وظيفه مع انها قد درست. Although she is in pain, she doesn't go to the doctor. انها لا تذهب الى الطبيب مع ان عندها الام. إنها لا تذهب إلى الطبيب. مع أن عندها آلام. Although she has no money, she buys a car. إنها تشتري سيارة. مع أن ليس عندها نقود. إنها تشتري سيارة. مع أن ليس عندها نقود. She went to college. Nevertheless, she can't find a job. إنها قد درست ومع ذلك لا تجد وظيفة. إنها قد درست ومع ذلك لا تجد وظيفة. She is in pain. Nevertheless, she doesn't go to the doctor. عندها آلام ومع ذلك لا تذهب إلى الطبيب. عندها آلام. ومع ذلك لا تذهب إلى الطبيب. she has no money. nevertheless she buys a car. ليس عندها نقود ومع ذلك تشتري سيارة. ليس عندها نقود ومع ذلك تشتري سيارة.